أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب أن لم أيحسب أن لم أيحسب أن لم يره أحد يره أحد يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له ألم نجعل له ألم نجعل له عينين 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 ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وهديناه النجدين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة. صدق الله العظيم.